أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ ناجي يا نجنوجي. هاني قايمة، هاني قايمة، فهمت الله. هيا فيق عزيزي فيق. شنو هذا يا توها؟ هيا يا عزيزي قوم كول باش تهز صحتك. علاش ترى فيه نمشي على عكاز، فهمت الله. اوه على كلام المرزي على الصباح. عزيزي اخي ما تحبش مرتك تدلك؟ لا لا يا توها نحب وكذا، اما ربي يقدر الخير وبره. عزيزي هاو جبتك ال tartine بالزبدة، caviar، omelette، crêpe، قهوة وكويس jus وكابتين عظم مصموطين. يا توها حسسني اللي انت داخله بيه المسابقة العالمية للمصارعة وكذا. عزيزي راك رئيس جمهورية ولازمك تكون في كامل لياقتك البدنية. يخليك يا توها. أيا حل فمك عايش الصغرون. هم يا توها يعيشك ولا تقطعك عليا وكذا. عزيزي أنا اليوم نحب نعمل shopping. وكذا. والله حتى انا قلت الفطور ماهوش بلاش يا دوحة، تو ما تنجمش تقول لي بعد ما نكمل ناكل. لا لا يا عزيزي مزروبة. هيك انت مزروبة، علاش ما خرجتش؟ عزيزي نحب على ال glace والحراسة متاعك يخرجوا معايا. هيك يعني سلموا في رئيس الجمهورية، فهمت الله، ويخرجوا مع مرته. لا لا يا دوحة لا، انا اليوم حاجتي بيهم وكذا. هكا يعني مرت الرئيس تخرج تقضي وحدها؟ يا دوحة عندي حل، فهمت الله، اخرج اقضي انت بوشوشة. نعم نعم بوشوشة، هيكش مازال عليا. اسمع شوف ايش نقول لك وكذا، انا كلامي قلته، فهمت الله، يا تخرج انت بوشوشة يا ما فماش خروج. بالله هكا حاضر سناشي متفاهمين، يخرج معايا بوشوشة. اشكون الرئيس؟ هيا بوشوشة حرك روحك مرزنك. يا مدام فتحية الحوايج هذم يحلوا لي بوبيك ها حانوت. هز واسكت. يا باهي مدام خليني نوصلها من الكهرباء. بالله هكا توصلها من الكهرباء وتخليني وحدي. اوه مدامتي ما عادش نجم نهز، ما عادش نجم نمشي اصل. بالله يا بوشوشة بربي قول لي كيفاش راجل انت؟ مدام فما فرق، différence بين راجل وحمير. يخليني نمشي نرميهم في الكهرباء براس امك. باهي مالا برا امشي وصلهم ويجا. يا مدام فتحية فين مشيت؟ يا مزمزيل ما شفتش المرأة اللي كانت معايا؟ علاش خويا بالك عساس انا هوني. يا والله حوال، qu'est-ce que je vais faire moi aussi maintenant. يا مدام، يا فتحية، يا مرت الرئيس. واه زايد يتسنف وقيل ضاعت ولا خطفوها. واش ماشي نقول له انا توا الناجي؟ وقيل بوشوشة مش يرجع لبوشوشة. اشكون الرئيس؟ والسلام عليكم السناجي. اما الناجي متاعك يا بوشوشة فين كنت، فهمت الله؟ يا سناجي خليني نحكي لك الحكاية. صحيتك احكي له الحكاية وقول له راك لقيت صاحبتك في السوق ومشيت انت وياها. شفت يا ناجي على شكون معمل وعطي فيه الثقة؟ يا بوشوشة تو عملت تعملها هذه. يا سناجي والله لا صار حتى. بالله هكا يعني انا نكذب؟ ناجي السيد هذا ما يزيد حتى دقيقة في القصر، خليني وحدي في السوق ومشي وزيد يتهم فيه بالباطل. والله كذيبة. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟